خلال الشاشه. قال لي اريد اسمع هاي المقطوعه، هي ما بقت مقطوعه، ان شاء الله كملت. كنت اسولف ويا ابوي الله يرحمه. وكان ابوي انسان راقي. وكان فد واحد مثالي. قلت له ابويا البيت ناصي. قال لي انت شوفه ناصي لان راسك بيه عالي. الله، من البدايه ابو علي. كنت اسولف ويا ابوي الله يرحمه. وكان ابوي انسان راقي. وكان فد واحد مثالي. قلت له ابويا البيت ناصي. قال لي انت شوفه ناصي لان راسك بيه عالي. لان راسك بيه عالي. الله. قلت له ابويا البيت ضيق. قال لي لو صدق ضيق ما اوسع لهمومنا بعوز الليالي. الله الله. قلت له ابويا ايش كثر يسوى؟ ايه. قال يسوى هواي ابويا، نادر وسعره خيالي. قلت له شنو السبب ابويا؟ قال ابويا الجار غالي. الله الله. قلت له ابويا ايش كثر يسوى؟ قال يسوى هواي ابويا، نادر وسعره خيالي. قلت له شنو السبب ابويا؟ قال ابويا الجار غالي. الله. قلت له ابويا اريد اصبح اول واكبر بعين العشيره. قال لو فاتوا عمامك تصير تالي. الله الله الله. قلت له ابويا اريد اصبح اول واكبر بعين العشيره. قال لو فاتوا عمامك تصير تالي. قلت له وابن ادم يا ابويا؟ قال ينزل كل شمال، يصعد وهم كل شمال. الله. اثنينهن كفيله خالي. الله. قلت له سولف لي حالاته. قلت له سولف لي حالاته. وقام يحكي لي قصيده بلون ثاني. وبوزن ثاني حكالي. حالات ابن ادم من يموت ما يحزن له سابع جار. سابع ديره تتاثر. الله. ومو بيرغ عليه ينشال. جنح ولايته المكسور فوق جنازته يفتر. الله. حالات ابن ادم من يموت ما يحزن له سابع جار. سابع ديره تتاثر. ومو بيرغ عليه ينشال. جنح ولايته المكسور فوق جنازته يفتر. وحالات الناس بالتشييع لو صاحوا بر الذمه. الله. محال يا حلو المعشر. الله. حالات الناس بالتشييع لو صاحوا بر الذمه محال يا حلو المعشر. ويردون الجنازه تبات، بس المشكله بالموت ماكو جنازه تتاخر. الله. يردون الجنازه تبات، بس المشكله بالموت ماكو جنازه تتاخر. ترى الابيض قلب لو مات هم ابيض نعش شال. الله. ماكو شتاف تتعذر. اي والله. المات وعمره هيبه سيف، جنازه السيوف تروح ما يمشي وراه خنجر. الله الله الله. المات وعمره هيبه سيف، جنازه السيوف تروح ما يمشي وراه خنجر. الله. وترى موت الجبل لو طاح ينشال على ظهر القاع، ظهر الناس ما يقدر. اي والله. وحتى الرادوا يذمون بملوحة هذاك الزاد جدم لسانهم يعثر. عرفت العمر مثل الليل، من عمر الظلام يطول عمر المشتعل يقصر. الله الله. عرفت العمر مثل الليل، من عمر الظلام يطول عمر المشتعل يقصر. وعرفت المقبرة شتريد، من تصغر بعين المات بعيون العدل تكبر. الله. بعيون العدل تكبر. الله. الله يخليك. الله يا الله يسلمك. متألق حبيبي، متجدد، حبيبي، دائم الابداع. الله يخليك ويسلمك.